اليوم خرجت دينا باش تبدل الجو وتلعب مع الوليدات حدا المسجد الحسن الثاني، وغير سالات اللعب قالت لي فيا الجوع، هنا فين بغيت ناكل. فاش شفت ال restaurant اللي اختارت باش نتعشاو فيها عرفتها ذواقه. دينا كتحماق على شي حاجة سميتها السوشي، وما يمكن تجيو حتى حدا المسجد الحسن الثاني وما نجيوش لبوسوشي، restaurant خطيرة ديال السوشي. قالت لي عافاك خليني انا اللي نختار الاطباق اللي غادي نتعشاو بهم. قلت لها سيري على الله، اليوم غادي نتعشاو على ذوق دينا. اول حاجة عجبتني هي ما كيتعطلوش باش يجيبوا لكم la commande ديالكم، مع كتلونسيو la commande كيوجدوها لكم وكتجي sur place. يا اختي هادشي كيشهي، كيبان ليا الاختيار ديال دينا الاطباق ديال بوسوشي كان في الصميم. اول مرة واقيلا غنتعشى شي عشاء غتختاروا ليا شي طفله ويكون هكا زوين. انا بعدا نقول لكم لا تقولوا ما علمتناش فريميجه، فيما غنمشي لكازا غنمشي لبوسوشي، حيت وليت مدمنه على les sushis ديالهم وعلى هاد الاطباق اللي vraiment اختارتهم دينا، كيستاهلوا تجربوهم. يعني اختي فيما دوزي من حدا جامع حسن الثاني دخلي راه غتلقيني تما واجي نتعشاو كاملين ensemble نتغداو. ودابا وقت المهمة الصعبة هي كيفاش ناكل السوشي بداك العواد ديال السوشي، حيت ما كنعرفش. وهنا دينا بقات كتعلمني حتى في الاخر تعلمت vraiment هزيت وحده وكليتها. وحتى نتوما هزوا وليداتكم وعائلتكم وجيو لبوسوشي، انا متاكدة ما غاديش تندموا. اول حاجة على الاطباق اللي غادي تذوقوهم ما غتنساوش المذاق ديالهم، ثاني حاجة على الجليسه الرائعة اللي قدام مسجد الحسن الثاني. ونسيت ما قلت لكم، وانتم كدوزوا هاد l'expérience الغزالة في بوسوشي ما غدوزوهاش اختي ساكتين، كتكون واحد l'ambiance في ال restaurant خطيرة. الناس اللي كيمشيو لبوسوشي غيعرفوني اختي علاش كندوي، كتكون واحد الفرقة موسيقية اللي غتخليك تعيش اجواء يا سلام وبالصحه والراحة.